ليس هناك أيها الإخوة أضل ممن يخرب بيته بيديه. فبعد كل ما سبق تبين للجميع بيقين أن الإمام السيوطي أصلا لم يرتكب الكفر ولا الشرك ولا دعا غير الله، فيكون تكفير هذا الإنسان له بغير حق. وهنا نذكر حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرمي رجلا بالفسوق ولا يرميه بالكفر إلا ارتدت عليه إن لم يكن صاحبه كذلك. وقال عليه الصلاة والسلام: أيما امرئ قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما إن كان كما قال وإلا رجعت عليه. وقال عليه الصلاة والسلام: ومن دعا رجلا بالكفر أو قال عدو الله وليس كذلك إلا حار عليه. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله يقول: لذلك نقول لمن قال لمسلم يا كافر أو يا عدو الله إن كان المخاطب كما قال فهو كافر وعدو لله، وإن لم يكن كذلك فالقائل اللي أطلق كلمة التكفير فالقائل هو الكافر العدو لله والعياذ بالله. وعلى هذا فيكون هذا القول من كبائر الذنوب إذا لم يكن الذي قيل فيه أهلا لها. والخلاصة أيها الإخوة أننا أمام إنسان متعالم يظن نفسه أهلا لتكفير العلماء الصالحين والأولياء المتقين، وهذا المتعالم أضاف إلى جهله شهوة التكفير والتبديع والتفسيق، وهو يخالف طريقة السلف الذين يدندن دائما على اتباعهم. ولذلك أقول أنا عن نفسي أتعلم أحكام التكفير حتى لا أقع في الكفر وحتى أنقذ الناس من الوقوع فيه، ولا أتعلم هذه الأحكام لتكفير الناس، لأن الخطأ في عدم التكفير أفضل 1000 مرة من الخطأ في التكفير. والكلام طبعا عن المسلم المكفر باجتهاد وليس عن الكافر الأصلي. الإمام أحمد بن حنبل عليه رحمة الله سئل: ما أفضل الأعمال؟ إيه أكتر حاجة كويسة ممكن أعملها؟ قال: طلب العلم لمن صحت نيته. فقيل له: وأي شيء تصحيح النية؟ كيف أصحح نيتي في طلب العلم؟ قال: ينوي يتواضع فيه وينفي عنه الجهل. تتواضع وتتعلم لكي تنفي الجهل عن نفسك، مش عشان تكفر في خلق الله. طب أنت دلوقتي كفرت الإمام السيوطي، فماذا استفادت الأمة الإسلامية؟ استفدنا ايه دلوقتي؟ أسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبوجهه الكريم أن يكف عن المسلمين شرك. أسأل الله أن يكف عن المسلمين شرك. في نهاية هذه الحلقة أذكركم بأن الإمام السيوطي رحمه الله تبرأ من كل ما يخالف شريعة الله قبل موته، تبرأ منها قبل موته. فقولا واحدا السيوطي مات مسلما مؤمنا بيقين، ومات كما أثبتنا مات على الإسلام، وهو إمام كبير من أئمة الإسلام له جهاده في العلم واجتهاده. فهل مثل هذا يقال عنه كافر؟ اتق الله في نفسك، واتق الله في الأمة، اتق الله في دين الله، واتق الله في السنة. اتق الله فقد بغضتم الناس في السنة وأشعتم التكفير على لسان الأصاغر وأشغلتم الناس بأمراضكم وجهلكم وجرأتكم على دين الله. فما هذا الذي تصنعه في نفسك وفي أتباعك؟ وما هذا الغل والحقد على المؤمنين الصالحين؟ صدقني باب الشر اللي أنت استفتحته هذا وأنت ومن على شاكلتك لن يضر غيركم. وقد قال عليه الصلاة والسلام: ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء. وأنتم سننتم في الناس سنة سيئة، سنة تكفير العلماء، وهذه السنة من أعظم المفاسد، تكفير العلماء واستهزاء بهم ورميهم بالكفر والضلال والزندقة عياذا بالله. فنعوذ بالله من صغار في العلم والفهم والعقل، وحسبنا الله ونعم الوكيل. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية: فإن تسليط الجهال على تكفير علماء المسلمين من أعظم المنكرات، وإنما أصل هذا من الخوارج والروافض الذين يكفرون أئمة المسلمين لما يعتقدون أنهم أخطأوا فيه من الدين. وأخيرا أقولها لك أمام الناس: احذر غضبة الله من الطعن في أوليائه، فقد قال سبحانه وتعالى: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. واعلم أن الملك تعالى لن يدع أحدا يعيث فسادا في أمة حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم إلا أذله. اللهم قد بلغت، اللهم فاشهد.